الدوي المتواصل لقدميك، والمساحة المقيدة، ورتابة السير إلى اللامكان بسرعة. إنها تشعرك بأن ساعات قد انقضت، إلا أنها كانت 11 دقيقة فقط. وقد تتساءل: لماذا أقوم بتعذيب نفسي؟ لا بد أن هذا الشيء الذي أقوم به عقوبة قاسية وغير اعتيادية. في الواقع هذا هو بالضبط ما هو عليه الأمر، أو ما كان عليه. كما ترى، خلال القرن التاسع عشر تم إنشاء المشايات لمعاقبة السجناء الإنجليز. في ذلك الوقت كان نظام السجون الإنجليزية سيئاً إلى حد بعيد. كانت عقوبتا الإعدام والنفي في كثير من الأحيان هما المطبقتين، وأولئك الذين يحبسون يقضون ساعات من العزلة في زنازين قذرة، مما دفع الحركات الاجتماعية بقيادة الجماعات الدينية والجماعات الخيرية والمشاهير أمثال تشارلز ديكنز إلى السعي لتغيير هذه الظروف القاسية والمساعدة في تقويم السجناء. عندما نجحت حركتهم، تمت إعادة تشكيل السجون بأكملها وأساليب إعادة تأهيل جديدة كإدخال المشايات في العملية. وهنا سنعرف كيف تعمل النسخة الأصلية التي اخترعت عام 1818 من قبل المهندس الإنجليزي السير ويليام كيوبيت. داس السجناء على 24 مجدافاً لعجلة تجديف كبيرة. كلما تدور العجلة يضطر السجين للحفاظ على تسارع متزايد أو يخاطر بالسقوط على غرار آلات المشي الحديثة. وفي الوقت نفسه فإن دوران التروس يسبب ضخ الماء وسحق الحبوب أو تزويد المطاحن بالطاقة، وهذا أصل اسم المشايات، طواحين الدوس. كانت هذه الأجهزة تعتبر وسيلة رائعة لتهذيب السجناء، كما أن فائدتها الإضافية المتمثلة في تزويد المطاحن بالطاقة ساعدت في إعادة بناء الاقتصاد البريطاني الذي دمرته الحروب النابليونية. كان فوزاً لجميع المعنيين باستثناء السجناء. وتشير التقديرات إلى أنه بمعدل متوسط كان السجناء يقضون 6 ساعات أو ما يقاربها في اليوم على هذه الآلات، أي ما يعادل تسلق 5000 إلى 14000 قدم. 14000 قدم هي تقريباً منتصف الطريق إلى قمة جبل إيفرست. تخيل القيام بذلك 5 أيام في الأسبوع مع وجود القليل من الطعام. فكرة كيوبيت سرعان ما انتشرت في جميع أنحاء الإمبراطورية البريطانية وأمريكا خلال عقد واحد من إنشائها، فإن أكثر من 50 سجناً إنجليزياً تباهوا بامتلاك تلك الآلات، وعدد مماثل لذلك في أمريكا. وليس من المستغرب جراء الجهد المبذول مقرونا بسوء التغذية رؤية العديد من السجناء يعانون من الانهيارات والإصابات، ولا يبدو أن حراس السجون اهتموا بالأمر. في عام 1824 حارس سجن نيويورك جيمس هاردي أعطى الفضل للآلة، وذلك بتطويع أكثر سجنائه صخباً، وكتب أن ثباتها الرتيب وليس شدتها هو ما يمثل إرهابها، وهو اقتباس لا يزال الكثيرون يوافقون عليه. واستمرت المشايات في إنجلترا حتى أواخر القرن التاسع عشر، عندما منعت لكونها قاسية بشكل مفرط بموجب قانون السجون عام 1898. ولكن بالطبع عاد جهاز التعذيب هذا مع الانتقام، مستهدفاً هذه المرة الأناس الآمنين. في عام 1911 تم تسجيل براءة اختراع المشاية في الولايات المتحدة، وفي العام 1952 تم اتخاذ الشكل الحالي للآلة العصرية التي نراها اليوم. عندما ضرب جنون الركض الولايات المتحدة في سبعينيات القرن الماضي، عادت آلة المشي هذه مجدداً تحت الأضواء، باعتبارها وسيلة سهلة ومريحة لتحسين اللياقة البدنية وفقدان الوزن غير المرغوب به، والتي ولنكون منصفين جيدة جداً للقيام بها. وقد حافظت الآلة على شعبيتها منذ ذلك الحين،